السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في درس جديد إن شاء الله في الوورد. دونك غادي نكملوا في داكشي اللي خدمنا في الفيديو اللي فات. دونك اللي ما شافش الكور ديال لي فورم اوتوماتيك كان الفيديو اللي فاتت راه غادي يلقى اللين ديالها الفوق في لا فيديو الفوق. داكوغ، دونك غادي نكملوا قلنا في لي فورم اوتوماتيك وغادي نخدموا لي زيماج. دونك بغينا نصاوبوا هذا الدوكيمون هذا. داكوغ، دونك عندنا لي فورم اوتوماتيك وعندنا 3 زيماج وعندنا واحد لو تكست هنايا. سي بون، دونك غناخذوا ان نوفو دوكيمون. هنا اول حاجه غنبداو بها هي لا ميزون باج. اذا رديتوا البال هنايا لا باج ديالي راها ماشي بالغونطاسيون اللي تكون باغ ديفو اللي هي بورتري. بورتري سا فو دير تكون بهذا الشكل هذا. وي بانها مختلفه على لي زوطخ باج. دونك حتى هادي بيزاج، فوالا هادي بيزاج حتى هي. فوالا باغ اكزومبل هاد اكزرسيس 5 هذا اذا شفنا الفورما ديال لا باج ولا لوغونطاسيون دو لا باج اللي هي اللي كتكون باغ ديفو راها بورتري، مي لا باج اللي حنا غادي نخدموا عليها مختلفه في لوغونطاسيون راها بيزاج. بيزاج الا كان شي دوكيمون بحال ما هذا ولا شي دوكيمون في ان تابلو دو بليزيور كولون كنحتاجو نبدلو لوغونطاسيون دو لا باج. الوغ غناخدو نوفو دوكيمون. دونك فويي ايسي باغ ديفو كيعطيني لوغونطاسيون بورتري. جو في شونجي لوغونطاسيون. دونك نمشيو لميزون باج اورينتاسيون. عندنا جوج ديال لي تيب دورينتاسيون، عندنا بورتري وعندنا بيزاج. دونك حنا نرجعوها بيزاج. فوالا دونك لاحظتوا بان لوغونطاسيون دو لا باج ديالي راه تبدلات. تري بيان، غادي نمشيو نانسيريو دي فورم اوتوماتيك. دونك نمشيو لانسيرسيون فورم وكناخدو لا فورم اللي غادي نخدمو بها. دونك غناخدو باغ اكزومبل هادي ريكتونغل ا كوان اروندي. دونك غادي نكبر شويه هاد لا فورم هادي وغادي نبدل في لا كولور دو فورم. دونك سوا كنجيو لغومبليساج كناخدو اون كولور ولا كان هنا ستيل دو فورم وتاخدو لا كولور اللي بغيتو. داكوغ، باغ اكزومبل هاد لا كولور نقدر نبدل حتى في ليفي ديال لا فورم. نجي لافي دو فورم، افي هنايا ونختاروا الشكل اللي عجبكم. داكوغ، دونك بالنسبه لي غناخد هاد الشكل هذا. دونك انا باش يمكن لي نكتب على هاد لا فورم كنكليكي بوطون دروا حتى كيعطينا 4 ديال الفلاش. كنكليكي بوطون دروا داكوغ وكندير اجوتي دو تكست. دونك غادي نكتبوا لو تيتر اللي عندنا. دونك انفيتاسيون داكوغ وغادي نشونجي la mise en forme ديال لو تكست. دونك غنسيليكسيوني لو تيتر غنمشيو لاكوي. جو في agrandir la taille un peu. داكوغ غنعطي باغ اكزومبل دونك سوا من هاد ا غران تاع لو بتيت ا ولا كناخدو من لي شين ديريكسيون. دونك غناخد 36 غندير غرا. غادي نبدل لا بوليس من هنايا. دونك عندنا باغ ديفو كاليبري. جو في شونجي لا بوليس غناخدو باغ اكزومبل غناخد هاد الستيل هذا اريال. فوالا هنا لا كولور ديال لو تكست. دونك سوا كتجيو هاد ا تبدلوا لا كولور من هنايا. داكوغ فوي بان لا كولور كتبدل. سينون يمكن لي نرجع للمنيو فورما ولا الغيبون فورما غنلقاو دي ستيل وورد ارت. عندنا دي ستيل وورد ارت واختاروا الستيل اللي بغيتو نتوما. داكوغ غناخد هاد الستيل هذا باغ اكزومبل. اوكي سي بون. هنا غادي نجي ندير واحد لا فورم اخرى تحت منها. دونك غنمشي لانسيرسيون فورم وناخدو توجور ريكتونغل وغادي نديرو تحت من هادي. دونك انا كنتحكم في لا لارجور اي لوتور ديال لا فورم. سينون باغ اكزومبل انا درت هاد لا فورم كي هكا بغيت نديمينيي في لا لوتور كنجي لهنا. عندنا في لا تاي في الجروب تاي عندنا جوج ديال لي زوبسيون. دونك لوبسيون الثانيه هي لارجور دو لا فورم. دونك هادي كتحكم في لارجور ديال لا فورم يعني نزيد او نقص في لارجور. والفوقانيه لاوتور دو لا فورم يعني كتحكم في لاوتور. فويي بان يمكن ليا نتحكم في لاوتور. سينون كنجيب لا سوري في هاد لي بتي ريكتونغل اللي كاينين هنا لتحت هاد بتي كارو هنايا حتى كتندوب الفلاش ونشوف انا لا لارجور لاوتور اللي بغيت انا. غنبدل لا كولور دو رومبليساج. دونك غنمشي هنا عاوتاني ستيل دو فورم غناخدو لا ميم كولور. تري بيان. عندنا هنا ان تكست. دونك غندير دوبل كليك هنايا باش يعطيني كيرسور هنايا ونكتبو soirée. Voilà, entrée Halloween. D'accord. Voilà, on va sélectionner le texte maintenant. On va نكبر شويه la taille. غنعطيه par exemple 72 في la taille وغنديرو gras. دونك الا رجعنا للدوكيمون اللي حنا خدامين عليه هنايا الالينيومون ديال لو تكست ديالنا راه توجور غوش. مي هنا غنزيد غنوغمونتي غير في الغوتري. داكوغ، دونك ماشي غنجي غندير الينيومون دروات نو، حيت الا درت الينيومون دروات رد معايا البال هنا اش غيعطيني. كندير الينيومون دروات التكست كله كيديبلاصا فيغ لا دروات وحتى الالينيومون كتولي من لا دروات هنا ادروات دو كيرسور ولا دروات دوكيمون. داكوغ، حنا بغينا الالينيومون تبقى غوش. دونك جو في انولي تبقى بحال هكا. غير غادي نزيد في الغوتري. الغوتري غيكون عندنا غوتري غوش يعني غوتري
avant le texte. Donc, je vais deux boutons. عندنا الاولى هذه سي ديميني لو غوتري رابروشي لو باراغراف دو لا مارج هذه كتقرب ليا لا مارج وهذه العكس ديالها كتبعدها على لا مارج داكوغ لا مارج غوش بيان سور دونك غادي اوغمونتي لو غوتري غوش لاحظوا معايا كنزيد كنشوف انا وهنا كيبان ليا في لا غاغ شحال بغيت انا في الغوتري سيبوزون بغيت مثلا 9 سنتيم ولا بغيت 10 سنتيم داكوغ دونك في حالتي الا زدت بزاف في الغوتري يمكن لي نرجع بهذه اللي قلنا سي بور ديميني ولا ريدوير لو غوتري فوالا داكوغ les images maintenant donc des images soit télécharger des images sur Google ou ديرهم هنايا ولا كتاخذ des images clipart donc كتمشيو insertion غتلقاو image clipart donc image en ligne ولا image clipart donc انا غناخذ هاد image ولي دوسي انا ديجا عندي ان دوسي داير فيه لي زيماج ديالي داير في الديسك لوكال دي غنمشي للديسك لوكال دي وغادي نقلب على الدوسي اللي فيه لي زيماج clipart داكوغ فين هو هذا وهنا نقلب على اون ايماج ندخل باغ اكزومبل ناخذ الايماج سينو راه تمشي جوجل وتيليشارجي تختار ليماج اللي بغيتي نتايا على حساب الدوكيمون اللي بغيتي تخدم به وكناخذ اون ايماج كما كانت حنا كيهمنا هو ملي كندير ليماج اش خصني ندير دونك غناخذو باغ اكزومبل سي با ناخذو هادي صافا فوالا دونك ليماج انا باش نتحكم في لومبلاسمون ولا في البوزيسيونمون ديالها خاصني ضروري نبدل لابياج ستيل دابياج دونك عندنا دو بوسيبيليتي سوا في الفورما كنجيو الابياج وكناخذوا لابياج اللي بغينا دونك في هاد لوكال اللي عندنا حنا غناخذوا دوفون لو تكست داكوغ سينون يمكن لي ندير بوطون دروا وغنلقى ابياج دو تكست ابياج وناخذوا l'habillage devant le texte d'accord كاين d'autres cas اللي غناخذوا فيهم رابروشي ولا derrière le texte ولا devant le texte على حسب اش باغي نتايا دونك هنا هاد ليماج دابا يمكن ليا نديبلاسيها جو لا ميتر ايسي باغ اكزومبل ويمكن ليا نتحكم في لا طاي ديال ليماج ديالي نكبرها شويه سي بون ايسي باغ اكزومبل غادي نانسيري ان دوزيام ايماج دونك غنمشيو انسيرسيون ايماج غندخل لو دوسي اللي ديجا غناخذو باغ اكزومبل هادي دونك هذه غنمشيو غنديرو لها لابياج تاعي نفس الطريقه ابياج بوزيسيون باردون ابياج ونديروها devant لو تكست سينون كليكي بوطون دروا ابياج ونديروها devant لو تكست تري بيان باغ اكزومبل هاد ليماج غنديروها هنايا وغادي نكبر في لاطاي ديال ليماج ديالي بحال لي فورم اوتوماتيك في هاد لي بتي كارو هنايا ويمكن ليا نكبر ليماج ديالي سي بون دونك فوايي بان الدوكيمون خدمت فيه لي فورم اوتوماتيك وخدمت فيه لي زيماج وشفنا كيفاش يمكن ليا نتحكم في الغوتري ديال واحد التكست دونك سوا اوغمونتي الغوتري ولا ديميني الغوتري داكوغ فوالا دونك حنا كملنا ليكزيرسيس ديالنا يمكن ليا نزيد واحد لا كولور دو فون كولور داريير بلان غنمشيو للكرياسيون سيل فو بلي غنلقاو كولور دو باج لا كولور دو باج دونك غناخدو اون كولور par exemple غناخد هاد لا كولور هادي je vais l'enregistrer sur le bureau donc غنمشي ندير fichier enregistrer sous هنا غناخد ordinateur غنقلب على l'emplacement غنسجل فيها لو بيرو وهنا غادي نعطي ان نون دونك غنسمي invitation par exemple nom de fichier غنديرو invitation وهنا راه enregistré sur le bureau enregistré vous voyez ici في la barre de titre غتبدل عندي خات السميه اللي سجلتو بها دونك غادي نسد دابا لو فيشي وبيان سور غادي نلقى سور لو بيرو انفيتاسيون ندخل ليه دونك هذا هو لو دوكيمون ديالنا دونك نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.